الاقتصاد عبادة، حفظ لنا وسعادة. أما إن قام المستأجر بعمل صيانة العين المستأجرة بدون إذن المؤجر، شاف أنه في خلل، شاف أنه البلاط بالبيت مو ضابط، أنه السيراميك بالحمام مو راكز، فقال لحاله قاعدين قبل ما نسكن خلينا نصلح هذا الأمر وأن نحسن هذا البيت. قال عند ذلك لأنه لم يستأذن المالك ليس له أن يرجع عليه بشيء، بل يكون متبرعا. ما بيجي بيقول لأنه أنا ابن فلان، لأنه أنا مكانتي الاجتماعية سأستقبل في هذا البيت الذي استأجرته ضيوفا، فبيروح بيعمل ديكور وبيزين وبيحسن وما بيخبر المؤجر، والمؤجر ما بيسمح له أو ما عنده علم بالموضوع. فبعد ما خلص عقد الإجارة بيجي بيقول له للمالك حسنت لك البيت، زينت لك البيت، أصبح له اسم، أصبح المحل له شهرة، هات عطيني قيمة التحسينات والتزيينات والإصلاحات. قل له أنت ما سألتني وما خبرتني وأنا ما أذنت لك، بل على العكس، ربما إن غير المستأجر في شكل البيت، في شكل المحل، ربما هذا كان من أحد أسباب إعطاء الحق للمالك بأن يخلي المستأجر من المكان، لأنه غير في المواصفات.